Coucou البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. كيف كتشوفوا اليوم في الصوره، اليوم فيديو ديال اليوم غادي نهضروا على des mini tartes او mini cakes بالشوكولا بواحد الكريمة بحال شكل ديال الكاناش، وهي ماشي كاناش وغير بيضة وحده. كتجي رائعة فعلا وهشيشه وبنينه والمذاق ديالها لا يقاوم، وغادي يموتوا عليها surtout surtout الدراري الصغار. Donc ندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه، في bol غادي نديرو بيضة واحدة كامله، رشه ديال الملح، وغادي نديرو معاهم كيف كتشوفوا نصف كاس ديال سنيده. غادي نديرو كذلك وحده vanille، وغادي نطربوا الكل جيدا. غادي نبقاو نطربو مزيان حتى كيبيض داك الخليط، ما كيبقاش صفر، قد ما يذوبوا الحبيبات ديال سنيده كيف كتشوفوا هكا في الفيديو. من بعد دابا غادي نضيفوا نصف كاس ديال زيت المائدة وغادي نطربو. دائما التطريب راه حنا كيفاش كتشوفوا راني استعملت غير ال fouet اليدوي، ما استعملتش ال batteur. من بعد نصف كاس ديال الحليب وغنطربو دائما غير بال fouet، غنخلطو مزيان. هنا كاينه واحد الاضافة اللي انا نسيت فعلا ما درتهاش، اللي هي واحد كاس ديال دانون صغير ديال درهم، يكون بنكهه ال vanille. اللي بغى يديرها يديرها، هي كتبقى اضافه، واللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. انا شريته ونسيته. هنا كنضيفوا كاس ديال الدقيق الابيض مغربل وكنخلطوه مزيان. من بعد كنزيدو معلقه كبيرة ديال الكاكاو المر، كنصفيوه بطبيعة الحال كنصفيوه دائما اولا كنغربلوه باش ما كيبقاش دوك الحبيبات. من بعد كنضيفو خمارة وحده من فئة 8 غرام صافي. وهنا كنخلطوا كلشي حتى هي راه كنصفيوها او كنغربلوها. من بعد كنخلطوا كلشي صافي حتى كتشوفوا la texture ديالته بحال القوام ديال الكيك العادي. هادو البنات هي ال moule اللي خدمت، راه يلاه خديتهم نيت غير هاد الصباح، خديتهم 2.5 درهم الوحدة. دهنتهم بالزبده ورشيتهم في الطحين، ودرت حوالي مقدار معلقه في كل وحده، معلقه كبيرة، حيت ما خاصهمش يكونوا تقريبا يكونوا قل من النص صافي. ودخلتهم الفران على درجه حرارة 180 درجه مده ديال 15 دقيقة او ربع ساعة. خرجتهم. انا ال défaut اللي درت هو انني سقيتهم. شوفوا كي ولاو، شوفوا كي كيخرجوا، عرفتي راه كيجيو اسفنجيين وكيجيو رطبين وخفاف وبنانين. كيف قلت لكم ال défaut اللي درت هو انني سقيتهم، هذا هو الخطا الكبير اللي درت. ما كانش عليا نسقيهم لانهم غتشوفوا من بعد في الخطوات الجاية اشنو غيوقع ليا. شوفوا كيجيو البنات، شوف عرفتي كيجيو كيحمقوا غزالين. هنا غندوزو نتحضر الكريمة. راه في كاسرونه غنديرو كاس ديال الحليب، غنديرو معاها sachet ديال vanille غير وحده. انا كنمشي معكم خطوة بخطوة. هنا غادي نضيفو جوج معالق ديال السنيده على حسب الحلاوة، كاين اللي غيبغي قل يدير قل، كاين اللي غيبغي كثر يدير كثر، على حسب كل واحد اشنو كيبغي. ها هما شفتوا جوج معالق كبار. المعلقة الثانية حيت ما كانتش عامرة زدتها واحد شوية. من بعد غادي نزيدو معلقه ديال كاكاو باش كيعطي داك اللون ال marron او الاسود ديال الشوكولا. من بعد غادي نستعمل المايزينا، هذا هو النوع اللي كندير انا، مايفين. غنستعملو معلقه كبيرة صافي. وغادي نخلطو كلشي وغادي نردوه فوق البوطه حتى يغلى، مع التحراك ما تقطعوش التحراك البنات باش ما تكورش لكم والبوطه تكون مهيله. هنا كنزيدو chocolat riche 50 غرام تقريبا. ملي كيطيب هذاك الكريمة ملي كتبدا تعقد كنزيدو عليها هذاك الشكلاط، ها هو هنايا زدتو، راه ما باينش الفيديو مزيان، زدتو وكنحركو مزيان باش كيذوب داك الشوكولا ماشي فوق النار. كنحيدوها من على النار عاد كنزيدو. هنا شوفوا شنو وجدت باش نوجد ال décoration. درت confiture في طبسيل اولا nappage على حسب الاختيار ديالكم. هنا درت ال vermicelle حيت خويا ما كياكلش الكوك، وهنا درت الكوك. غناخذوا اول قطعه. شوفوا البنات شنو غادي نديرو. عندكم الحق ديروا ليها بحال هكا. شوفوا انا كي كتفرتت ليا فاش قلت لكم انا راه سقيتها، شوفوا شنو دارت ليا. من بعد هنا فاش غادي ناخذ، خديت شيته وبديت كنخدم، ما بقيتش كنديرها بحال هكاك. خديت شيته، شوفوا هنايا شفتوا، خديت شيته وبديت كندهن الجوانب ديالها بال confiture. راه الا عندكم ال nappage البنات تقدروا تخدموا بال nappage. شفتوا؟ من بعد كندوزو هذوك الجوانب اللي دهنا، كندوزوهم في ال vermicelle اولا في الكوك على حسب الاختيار، حيت كيف قلت لكم انا خويا ما كياكلش الكوك، فدرت شوية هكا وشوية هكا. وشوفوا الصينية كيفاش طلق ليا فيها ملي سقيتهم، كيفاش طلقوا ليا في الصينية. الا كانت ما عرفتش واش واضحة لكم ولا لا. صافي وكنكمل بحال هكذا بهاد الطريقة حتى كنكمل الحبات كلهم. من بعد كناخذوا البنات هذاك الكريمة اللي صوبنا من بعد ما كتدفى شوية، وكنديروها في la poche، في la poche à douille اولا جيب الحلواني. ومن بعد كنديروهم في الوسط ديالهم، وكنزوقوهم سوا بال perlage سوا كل واحد كيبقى الزواق ديالو اختياري، كل واحد وكيفاش كيبغي كيفاش كيشوف الحاجة. انا خدمت غير باللي موجود عندي، وغتشوفوا هو درت شوية ديال ال vermicelle ودرت شوية ديال دوك ال perlage هكاك الملون، ما كانش عندي الرقيق ولكن كيجي.